فايف او فرح في حلقة ديناصور game اليوم مع جيسكا وكمال وكمان فخري او The Shark 556. وكمان انه رجال جديد اسمه لاج. Yeah صح، انا كمان كان عندي، يلا ما في مشكلة. Okay، اليوم رح نبلش هيك سلسلة جديدة اسمها Survival Games Challenges. هي عبارة انه هيك عن challenges بنعملها بال Survival Games. انتو اذا بدكم تقترحوا challenges علينا، رح احط link للتويتر تبعي بال description مشان تروحوا هنيك وتكتبوا شو اسمه، اكتبوا hashtag SG challenge، SG challenge. Okay، بعدين تكتبوا ال challenge اللي انتوا هيك فكرتوا فيها مشان نحن نعملها اذا بدكم نعملها. وهاي فخري. تعالي تعالي، هذا هذا. انا ما عندي اسلحة. واول challenge اليوم شو رح تكون يا كمال؟ عبارة عن غيرناها. قلت لكم challenge بس بعدين انتم قلتوا لي مدري شو ال challenge. قتلت واحد. اكلت. ال challenge عبارة عن انه ما نحط اللي بيعيش شخصيتك. اكثر، اللي بيعيش اكثر بيكون احسن. بس نحن تيمات كيف؟ قرر وحدة. نحن لا مو قرر team. وحدة يا مو جماعة، team. قرر وحدة. لازم تتفرعوا عن بعض، ما يخص. Okay، احنا ما ناكل اصلا. ايه بس ما بناكل بعض، اذا بنشوف بعض بنروح الجهة المعاكسة. بس انتوا علي عم تقولوا هول مدري شو. انا رايحة عند شخص. لا انت The Shark 556. لا ما بدي انا اكون قريبة. ممنوع تتقاتلوا. ايه ايه ما حدا. او اذا كان deathmatch بيكون free ايه for ايه ايه deathmatch free for all. ما حدا مات. وان شاء الله ان شاء الله تعجبكم هالسلسلة. و فخر ولا شغلة، انت ما قلت شيء. بطاطا. Golden potato. روحوا على هذا، روحوا على ال server تبع the golden potatoes. يعني حط لكم IP اذا بدكم يعني تدخلوا عليه ان شاء الله. IP in the description، the golden potato server ever. For potato fans. For all potato fans. يا اخي ليش تشت مع مفتاح يا رباب؟ لماذا هذا ال lag؟ لماذا؟ كلياتنا عن lag، حتى فينا نحكي بالشات بس lag. Okay خلص ال lag، خلص ال lag الحمد لله. ايوه. اوه موسيقى هنا. ايه والله فخري احلى احسن دي جي والله. كني حطيت انا كلبي باللافا، عملت له cube strike على اللافا. انا برجع برسمني. لا خلاص ما يهمك. المشكلة ما عندي bow كتير armor wow، بس chest plate و full leather armor، بعدين غير chest plate. فينا نساعد بعض انه عطوا stone sword لكم او شيء. اعتقد يعني. Okay. لا ولا كنا نلعب بعض. Okay، بس ما Okay. بنتقاتل بس بعض. اي شيء اي شيء. عشان المشكلة انه نحن ما فكرنا فيها كثير هلا. هلا بس يعني. اول مرة، اول كم مرة او مرتين هذا حنخليكم، حنخلي بس نحن حنحط ال challenge، باقي انتم. يا اخي وين ال supply drop؟ Shit. في supply drop؟ ايه هلا قبل شوي قالوا. ما بعرف. متت full damage كمان. لو مدخول. المهم فخري مات. والله. المهم هذا في حدا ترك شو حاطط؟ اوه هذا انت. هلا اخذت غراضك فخري، شكرا. Okay okay. انت كنت راح تاخذ Okay انا supply drop. قتلت double اوه فخري كان راح ياخذ اثنين يا supply اخي drop. اثنين. لا قتلت واحد. Okay انت ما عندك لا دروع منيحة ولا شفت انا اغراضك اخذتهم، شكرا على الاغراض by the way. انا قتلت اثنين double kill. Okay، Supply drop قريب على spawn. اه كثير جد؟ كثير كثير كثير. احلى شيء راحت. ال exo هيك. هذا اخذها؟ ايوه. ب spawn ناس؟ ايه عنده diamond، عنده diamond هذا. مش عارف. هذا اغراض. واحد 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 واحد. حياته لحياته. وش وش بس أنا وش وش. كنت جاي بدي اقتل اللي انت عم يلا. تقتليه، بس انت عم تلحقي. وين بقى؟ والله قلت شكله فرح هون، والله عم طلعت بوجهي قلت لك وينك؟ قلت لي spawn، طلعت ثاني. خلص يلا يلا موت بقى. لساتك ورايا يعني. ما حسيت بالله. شكرا شكرا. لا تحسسبيني معاكي، عم ضربك بال fishing rod توصلي عليه بس. اوه لا هو ملقلق كثير، انا عارفة انا وينه بالضبط هو. بس اذا تشوفوا ال view تبعي بتشوفوا انه هو ملقلق الدنيا، عم ياكل كيك. لا شكرا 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 بصراحة، شكرا شكرا والله. كيك على فكرة مو طيب، معفن، دعست عليه، انت دعست عليه يا حدا. yes، بضيف yes. الناس كيك؟ draw احسن. حدا بضيف هيك الناس كيك؟ انا بدي ال iron اشياء تبعونه، عنده اشياء iron حلوة حلوة جدا لإلي. صار شباب على bones 3. شو بيعملوا ال bones؟ ما بعرف، بيكونوا بس هيك عظام، انه الناس لما يموتوا مو صح انت عندك عظام بجسمك يعني. okay هذا كثير ملقلق، ما نعرف انا وينه. okay مات، yes اخيرا. والله كلبي كفو، والله دمج لي اياه اكثر شيء كلبي. شو كان عنده stone بس ما عم يستعمل مثل عم الناس. شو؟ المهم اذا بتعجبكم انه هيك هيك اشياء انه like اكبسوا ال like و subscribe وروحوا على ال channel تاعتي. لا احلف تعمل advertise على ال channel تبعي. okay انا عم ب spawn وقالوا لي انا عم 15 بقتل ثانية. كثير ناس، والله عم بقتل كثير ناس. okay رح نروح على اذا ال spawn. تروح على spawn ولا كأنه بنعرف بعض بناخذ chest ات. okay okay 2 1 خلص الوقت. okay انا خايفة حدا يجي. ايوه ايوه جاي جاي لك ولك. هذا عم لاحق صار لي سنة ما عم يموت، ما عم يموت، بقول لك ما عم يموت. يفتح chest ات معي. هلو اخذ عن انا يا جاي كمان له هسه واحد واحد. لك. oops. okay كلبك عم يقتله، انا كلبي كمان. كفو كفو روح عليه. okay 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 full damage full damage فيني فيني. okay روح روح كلبي روح كلبي. لا كيف ما ضربته؟ ايه مين عم يضربني؟ كمان كلبك ما؟ لا ما ضربته، ممنوع. والله كان حدا يضربني. لا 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 اجاني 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 اجاني. انا شارب mushroom stew يا اخي. خلص انت وهي الاشياء تبعتك. وين كلبي؟ صح موت قتلته. مات؟ على فكرة انت كنتي حتقتليني قسما بالله. كمان خذ غراض خذ غراض bye. خذ غراض. اعطيني، كنت حموت بس من سببك. خلاص خلاص. كواحد شغل deathmatch. mushroom stew ما في والله ما عندي. اسف شباب لانه انا خليت ال F3 شغال، انا كنت عم حاول الاقي supply drop بس sorry شباب. يا رب واحد عندي انتي، ما في اي حد ثاني غريب عني. هيل هيل. اوه 3. what؟ اوه 3 4 اول بال deathmatch فرح. okay بس انا لا تضربيني اول لانه انا ما مهيل. بجرب بحاول ان شاء الله. قل لك لا لا free for all. لو بدك تعالي علي هون، بس لو رحتي علي تقتليني بعدين او انا. بس ان شاء الله كلبي يكون طيب اليوم. انا عندي ال border قاعد عم استمتع مع شايفته ال border. شايفتك والله، فكرتك واحد جاي يساعدك، جاي هذا قتلك خلص عليك. ايه border عم رجع ال border. من قصد. خلينا اكل انا full health كفو. yes ليك يا غلط هذا. وينه؟ اوه والله شو ماشي. شو بدي دايما اخلص هلمت. انا هلا؟ كأنه عمل quit ولا؟ Diamond axe. Diamond helmet. okay اشياء diamond helmet و diamond تعال axe. ما حنقتل. فكر حالي يعني شغلة فرح بطلي تقتليني. ليش؟ صح نسيت والله اسف. لا انا بتضربيني انا شو بدي خص؟ كلابنا عم يتقاتلوا. لا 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 الله قتلته بالعرض وحدة. اوه okay كمال، كمال الاول، انا الثانية، فخري الاخر للاسف. وشباب ان شاء الله تكون حلقة هيك اول حلقة من سلسلة جديدة survival challenges، وان شاء الله تعجبكم. واذا عجبتكم، اذا لا استنوا، اذا عجبتكم like وكالعادة share subscribe like comment. Bye bye.